السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، نهاركم مبروك. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم الخدمة ديال هذا ال bracelet هذا، كيفاش خدمته خطوة بخطوة. فغادي نحتاجو جوج تاع القيطانات، القرونة والخزي. فغادي نقطعو 8 ديال القيطانات، غادي نديرو فيهم واحد المتر وعشرين بحال هكا، وغادي نشدو نقسموهم من الوسط، وغادي نثبتوهم بالمقابط بحال هكا على السيبورة. نخليو 60 سنتيم اللي غنبداو خدامين بها دابا، ونخليو 60 سنتيم تبقى في الجهة الثانية. وكيف ما كنشوفو غادي نشدو هاد الجوج الوسطانيين وغادي نديرو العقدة الأولى والثانية، وغادي نجيبو الثاني كذلك العقدة الأولى والثانية، وغادي نجيبو الثالث كذلك، وغادي نجيبو هاد الأخير هذا كذلك بهاد الطريقة هادي. وغادي ننتقلو دابا للجهة الثانية، الربعة الثانيين بنفس الطريقة. غنديرو هاد العقدة الأولى والثانية صافي، وغادي نجيبو هاد الثاني كذلك بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية صافي، وحتى كنساليهم كاملين. هاد الأخير حتى هو بنفس الطريقة. ودابا غادي نشدو هاد جوج هادو الوسطانيين وغنخالفوهم بحال هكا، وغادي نديرو هاد العقدة الأولى والثانية، وغادي نجيبو القيطان الثاني كذلك العقدة الأولى والثانية بحال هكا، وغادي ننتقلو للجهة الثانية كذلك العقدة الأولى بحال هكا بهاد الطريقة هادي، العقدة الأولى والثانية، وغادي نعاودو نخالفوهم بحال هكا ونديرو العقدة الأولى والثانية بحال هكا، ونرجعو للجهة الثانية كذلك ونخالفوهم، وغادي نديرو العقدة الأولى والثانية باش يجمع لنا هذا المربع هذا اللي كاين في الوسط الصغير. وغادي نجيو للوسطانيين دابا وغادي نجمعوهم بواحد جوج تاع العقدات بحال هكا. ودابا غادي نجيو للجناب، غادي نشدو هادو اللي كاينين في الجناب دابا ونخالفوهم، وغادي نديرو العقدة الأولى والثانية بحال هكا، وغادي نجيو دابا لهاد الثاني هذا حتى هو العقدة الأولى والثانية صافي، وننتقلو دابا للجهة الثانية بنفس الطريقة، نخالفو القيطانات ونديرو العقدة الأولى والثانية باش هادوك القيطانات كنخالفوهم باش كيتجمع لنا داك المربع كيولي غادي وكيتشكل صافي بهاد الطريقة هادي كيف ما كنشوفو دابا. حتى هذا العقدة الأولى والثانية، ودابا غادي نجمعو هاد المربع الكبير بحال ما هكا صافي. ودابا غادي نشدو واحد القيطان في الخزي، نديرو واحد 80 سنتيم باش تكفانا بحال ما هكا، وغادي نديرو هاد العقدة هادي الأولى بحال ما هكا فيها جوج على القيطان الأخير صافي. ودابا غادي نجيو للقيطان الثاني اللي حداه، وغادي نديرو هاد العقدة الأولى بحال ما هكا والثانية، وغادي ننتقلو للقيطان اللي حداه بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية، وغادي ننتقلو لهاد الأخير بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية. ودابا غادي نعاودو نرجعو مع القيطانات بهاد الطريقة هادي، نبقاو غادي خدامين بحال هكا حتى نخدمو واحد 5 سنتيم بهاد الطريقة هادي. كنمشيو دابا معاهم وكنجيو معاهم، وكل واحد كنديرو جوج تاع العقدات بهاد الطريقة هادي صافي بحال ما هكا. دائما داك القيطان اللي كنعقدو به هو اللي كاين من التحت، الخزي من التحت صافي. ودابا غادي نعاودو نرجعو بحال ما هكا، العقدة الأولى والثانية، غادي نجيبو القيطان الثاني كذلك العقدة الأولى والثانية صافي، ونجيبو القيطان اللي حداه حتى هو بنفس الطريقة. فدابا غادي نبقاو نمشيو وكنرجعو نجيو مع القيطانات كاملين بهاد الطريقة هادي حتى نعمرو واحد القدر ديال 5 سنتيم أو 4 سنتيم ديال هاد الخزي هذا في الوسط، غيكون في الزواقة في الوسط بحال ما هكا كيف ما كنشوفو. دائما القيطان الخزي اللي كنعقدو به فهو من التحت بحال ما هكا، العقدة الأولى والثانية. ودابا كنعاودو كنرجعو بهاد الطريقة هادي كيف ما كنشوفو، العقدة الأولى والثانية، القيطان الثاني كذلك القرونة، العقدة الأولى والثانية، والثالث كذلك، والرابع كذلك. كنبقاو غاديين معاهم بهاد الطريقة هادي حتى نخدمو واحد القدر اللي غادي يكفانا بحال ما هاد القدر هذا. دابا غادي نزيد غير هاد الصف هذا وغادي نحبس بحال ما هكا. دائما العقدة الأولى والثانية في كل قيطان بهاد الطريقة. بقى لنا دابا الأخير غنديرو العقدة الأولى والثانية بحال ما هكا صافي. ودابا غنخدمو الجهة الثانية بنفس الطريقة، غادي نجيبو قيطان حتى هو في الخزي بحال ما هكا، وغادي نديرو هاد العقدة هادي اللي هي مدوبلة بحال ما هكا في القيطان الأخير تاع القرونة صافي. وغادي نجيو دابا للثاني اللي حداه وغادي نديرو العقدة الأولى والثانية بهاد الطريقة هادي، وغادي نجيو للثالث حتى هو بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية بحال ما هكا صافي. وكنجيو دابا للأخير حتى. حتى هو بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية صافي. ودابا غادي نرجعو معاهم يعني حتى الأخير، كل واحد غادي نديرو فيه يعني جوج تاع العقدات بهذه الطريقة هذه. والقطار اللي كنعقدو به فراه هو اللي من التحت بحال ما كيف ما كنشوفو يعني من التحت وكيلف يعني من الفوق وكنجيبو ديك العقدة. فدابا غنخدمو قد العبار اللي خدمنا دابا في الجهة ديال اليسار في هاد القيطانات دابا اللي خدام فيهم، فغنخدم يعني قد الجهة الأولى بحال ما هكا كيف ما كنشوفو، يعني كل قيطان كندير فيه العقدة الأولى والثانية صافي بهاد الطريقة هادي. ونبقاو دابا غادي خدامين بحال ما هكا، وكنعقب دابا كنرجع يعني بالقيطان كيف ما كنشوفو. دابا وصلنا دابا لهاد القدر هذا، فراه زيدت المقطع شوية باش ما يبقاش يعني معطل بزاف لأن فيه وقت كثير بزاف صافي بهاد الطريقة هادي. ودابا غادي نجمعو القيطانات دابا باش هاد الزواقة هادي اللي كاينة في الوسط بالخزي غادي تجمع. كيف ما غنشوفو دابا غادي نشدو هاد الأولين هادو بحال ما هكا، وغادي نديرو واحد العقدة الأولى والثانية بهاد الطريقة بحال ما هكا، ونزيرو هادوك القيطانات باش تكون يعني زواقة مقاربة، ما يكونش يعني تكونش مباعدة صافي. ودابا غادي نمشيو عليهم كاملين، غادي نعقدوهم على هذاك القطار اللي في اليسار، يعني كل واحد كنديرو به العقدة الأولى والثانية بحال ما هاد الجهة دابا. فركزوا معايا بحال ما هكا، العقدة الأولى الثانية بحال ما هكا، نجيبو الآخر حتى هو بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية، وغادي نجيبو هذا حتى هو بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية بحال ما هكا حتى نساليهم كاملين. ودابا غادي نشدو هادو اللي كاينين في الوسط ونخالفوهم، غادي نديرو هاد العقدة الأولى والثانية، وغادي نجيبو دابا اللي حداه حتى هو بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية. ودابا غادي نرجعو لليمين بحال ما هكا، العقدة الأولى والثانية، ونخالفو القيطانات بحال ما هكا، ونديرو العقدة الأولى والثانية. ودابا نرجعو لليسار نكملو الزواقة ديال الجنب بحال ما هكا باش يتجمع لنا دابا هاد الكارو هذا اللي كاين في الوسط. كيف ما خدمنا دابا الزواقة في الأول، فدابا نخدمو هاد الزواقة هادي في الأخير بحال ما هكا بهاد الطريقة. ودابا غادي نجيو للجناب غنخالفوهم، وغادي نديرو العقدة الأولى والثانية، ونجيبو القيطان الآخر يعني اللي موالي ليه ونديرو به حتى هو العقدة الأولى والثانية، والآخر اللي حداه بنفس الطريقة بحال ما هكا. كيف ما كنشوفو دابا هادو ديال اليمين بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية، وغنجيبو اللي حداه حتى هو بنفس الطريقة، العقدة الأولى والثانية صافي بهاد الطريقة هادي حتى غادي يتجمع هاد الكارو هذا. وغادي نشدو دابا هادو اللي كاينين في الوسط وغادي نديرو بهم واحد جوج تاع العقدات بحال ما هكا. كيف ما كنشوفو دابا الزواقة راه بدات كتوضح. فدابا غادي نبقاو غادي خدامين دابا كنخدمو دابا في الصمتة يعني اللي غادي تكون في الجنب تاع هاد البراسلي هذا صافي بهاد الطريقة هادي. كيف ما كنشوفو هذا راه غير الجزء الأول، فراه غادي ننزل لكم دابا من مورا هاد الجزء هذا الجزء الثاني غادي ننزل فيه يعني الخدمة ديال البراسلي كامل حتى غادي يعني نفينيو، وغادي نشوفو النتيجة كيفاش طالعة في الأخير. فلأن يعني فيه واحد الوقت اللي هو كتير شوية، فلهذا درت الجزء الأول والجزء الثاني باش ما يكونش يعني الفيديو طويل بزاف، وباش حتى يعني الطريقة ديال الخدمة تكون يعني واضحة صافي. هذا راه غير الجزء الأول، فمن مورا هذا مباشرة غنزل الثاني.